صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد مع روتين جديد باذن الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم نهاري كيف غادي يدوز. كيف كتشوفوا معايا راه نط وجدت كلشي، يعني داكشي اللي غادي نحتاج اليوم وجدتو حدايا باش نعرف كل حاجه واش غادي نديرها. وما تنساوش تشاركوا في القناه وكذلك تضغطوا على الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. يوميا كنحط لكم فيديو مع 10 ديال الصباح. كنتمنى انكم تكونوا في الموعد. بالنسبه للانستغرام ديالي البنات اللي كيبغيو يدخلوا يهضروا معايا او التطبيقات ديالكم، مرحبا والف مرحبا في الانستغرام ديالي اللي هو طبخ ليلى وفرجه ممتعه. دابا غادي ندوزو مباشره باش نشوفوا الغدا كاينه غير انا وصهيب وهدايه، ما بقاوش كيجي عزيز وادم مسجل الغدا. المهم غادي ندير غير واحد الاكله اللي كلشي كيعرفها وكتجي بنينه. هنا جبانه بالبيض، غادي نوريكم الطريقه كيفاش تحضر الجبانه بالبيض. هنا غادي نصايب لكم، غادي ندير العشاء واحد لاصوب ديال العدس الاحمر بالخضر كتجي فنه بزاف. وهنا غادي نرفقها مع واحد الكريسات معمرين مالحين، غادي يكونوا معمرين بالخضره. غادي نصورهم لكم ان شاء الله في فيديو بوحدهم. المهم انا وجدت داكشي اللي غادي نصور به حطيته هنا، اجيو معايا نوريكم. هانتوما هنا وجدت الخضره اللي غادي ندير بها هذيك لاصوب، ها هي حطيتها هنا شرطها وغسلتها. هنا الخضره اللي غادي نديرها في العماره ديال هذه غادي نديرها مع جلبانه، وهذه الخضره اللي غادي نعمر بها هذوك الكريسات. هنا غادي ندير لكم واحد التحليه غادي نبدا لكم بها، هي الاولى تحليه ديال الحامض. شفتوا معايا صرت ثلاثه الحامضات خرجوا لي هكا، يعني كاس وتقريبا 2 معالق كبار. المهم هادو هما اللي غادي نحتاج، غادي نخليهم على جنب. ولكن قبل غادي نمشي نوريكم شي حويجات خديتهم، شوفوهم حتى نتوما الا عجبوكم. المهم خليكم معايا. انا رجعت معكم البنات باش نوريكم هذه اللي خديت. ها نتوما شوفوا كي دايره فنه، هذه راه لاصقه ما كتحيدش. هذه ممكن ديروا فيها مثلا الا حطيتوا ديروا فيها اللوز، كركاع، الشوكولات، المهم داكشي ممكن تحطوه. شوفوا شكلها كيف داير فنه. ها هي طوطه. وان شاء الله غادي نخلي لكم الانستغرام ديال اللي خديت من عندها، وكذلك رقم الهاتف في صندوق الوصف، وغادي نخليه مثبت في اول تعليق. هانتوما شوفوا الشكل ديالها خطيره. وكاينين هادو الطابيات هادو اللي كيكونوا صغيورين بحال هكا مدورين. خديت 2، انا نوريكم الاخرى فين حطيتهم وحطيتهم هنا. كيف جاوكم البنات خليو لي في التعليق. انا حطيتهم هنا، نقدر من بعد نحيدهم نديرهم في بيت نعاس اولا شي حاجه. المهم دابا انا حطيتهم هنايا، حطيت عليهم هادي. وغادي نوريكم هادو اللي حمقوني، هاد الشميعات هادو شوفوا عرفتو خطيرين. غادي نقرب لكم باش تشوفوا الشمع. شوفوا فيهم اسم الله، عرفتو ريحتهم بعدا خطيره، واحد الريحه فنه كيعطيو واحد الريحه زوينه. المهم هذا هو الشكل ديالهم. بالنسبه للشموع ممكن تختاروا اي شكل بغيتوه في الشموع ديالكم. انا قلت لها بغيت اسم الله سبحانه وتعالى، وممكن ديروا اسماء ديالكم، ممكن ديروا الصور ديالكم، ممكن ديروا اي صور بغيتو. شوفوا هنا هي الشكل ديالهم فن بزاف. كاينين هادو 3 كبار وهادو صغورين. شوفوا شكلهم، شوفوا عرفتو انا بعدا حمقوني هاد الشميعات هادو. شوفوا الشكل ديالهم خطير وريحتهم فنه. المهم كاينين هادو. دائما البنات غادي نحط لكم الرقم ديالها والانستغرام ديالها في صندوق الوصف باش تواصلوا معها. هانتوما فين درت الطابيه الثانيه، ها هي حطيت عليها هكا هاد مبخره. غادي نوريكم بجوجهم كيف كيجيو. شفتوا راها وحده وها هي الثانيه. كيف جاكم البنات؟ نبداو دابا صافي. دابا ندوزو نوجدو المعقول. هادي هنا غادي نوجد التحليه هي الاولى باش يلاه تبرد. عندي هنا واحد الكاسرونه ندير نص لتر ديال الحليب، غادي نزيد 3 معالق كبار ديال النشا،
واحد جوج ثلاثة. وغادي نزيد 2 معالق كبار ديال عصير الحامض. غادي نزيد 2 معالق كبار اولا 3، المهم على حسب الضوء ديال السكر. غنديرها 2. صافي غادي نخلطهم مزيان وغادي نديرهم فوق العافيه حتى كيبداو يعقادوا ونرجع معكم ان شاء الله. هما ديال التحليه الدراري. عرفتوا انا عندي الدراري كيحماقوا على شي حاجه سميتها الحامض. تقطعوا بعض المرات كنحطوا مع الحوت ولا شي حاجه كيبقاو غير يمصوا فيه كياكلوه هكاك بوحدو. عزيز عليك الحامض انت ياك زوين الحامض. صافي هو الخليط ديالي من بعد ما عاد نتوما كيفاش يولي. غادي نديرو انا في هاد الزليفات هادو. انا دابا خليت التحليه ديالي على جنب باش تبرد شي شويه، وغادي ندوز نوجد الطبقه الثانيه اللي فيها 2 ديال الطبقات. صافي كاس ديال عصير الحامض. ممكن بنفس الطريقه ديروا عصير الليمون. غادي ندير 4 كاس ديال الماء، 2 معالق كبار ديال النشا، ميكونوش عامرين بزاف. غادي ندير السكر. انا بغيت يجي حامض شي شويه نديرها معلقه كبيره ديال السكر. صافي غادي نخلط كلشي نديرو في البوطه حتى هو تاعقد وصافي التحليه ديالنا كتكون واجده. في نفس الوقت خديت هنا جلبانه درت ليها الماء، غادي نضيف لها شويه الملح ونديرها التصله. هنا البنات زدت شويه ديال اللون الاصفر مع النكهه ديال الحامض، زدتها عطاتني هذا اللون. غادي نخلط شويه وغادي نديرها كتبقى اخر. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالو. غندخلها دابا للثلاجه تبرد. نتوما شوفوا الشكل. هادو يريقوا في رمضان زوينين بزاف ومنعشين. دابا غادي ناخذ داكشي اللي غندير مع جلبانه الغدا. ناخذ مطيشه غادي ناخذ واحد 4 بصله حتى هي نقطعها بحال هكا. شوفوا واحد الفصيص ديال الثومه. ضروري الثومه كتجي زوينه مع جبان. ثومه قربت تسالي وما ناخذ الصغيرين. هنا زدت شويه القزبر ومعدنوس. غادي نزيد عليه شويه ديال هي كتبغي شويه ديال زيت الزيتون باش تشحر لينا مزيان. نزيد شويه الملحه، نزيد العطريه. المهم دابا مازال الحليب لا 11 الا ربع. انا بغيت نوجد كلشي ونخليه ديك الساعه كل حاجه نديرها غير طيب. شويه التحميره، شويه السكنجبير، الابزار، ندير شويه الكمون. غادي نزيد عصبريات الطحون، تحميره. صافي غادي نخلي هذا الشيء على جنب. دابا ندوز للشوربه حتى هي موجده ونخليها على جنب. عندي هنا حبه ديال البورو وحده غادي نقطعها حيت راه غادي نطحن كلشي، يعني غادي نقطع داك الشيء كبير. عندي بطاطا وحده، خصو نديرو بالقلب ديالو حيت
ماشي داك الارض اللي تيكون قاصح. نديرو لفته وحده، غادي نزيد مطيشه، غادي نقشرها. البنات غادي نزيد مع مرش ديال مركز الطماطم مع هاد لاصوص اللي ندير مع جلبانه، وغادي نزيد معلقه كبيره هنايا ديال مركز الطماطم. غادي ناخذ واحد زلافه ديال تقريبا ديال العدس الاحمر، غادي نغسلها ونضيفها للخليط، وغادي نزيدها للخضر. غادي نزيد فص ديال الثومه، انا عندي الصغيورين درت 3. غادي ندير التوابل، هنا عندي الكمون، نحط نص معلقه صغيره، نص معلقه صغيره ديال البصل، تحميره حتى هي نص معلقه صغيره، والملحه، نزيد زيت الزيتون، والملح كافي فاش غادي طيب لنا العدس والخضره. صافي ندير هاد الطلق، غادي صافي البنات. من بعد ما قربوا ايضا الغدا، وما انا مشيت حضرت واحد الفطائر باش صورتهم لكم، غنحطهم لكم بوحدهم. وغادي ندوز دابا نخلي هادشي تيتشحر مزيان، هاد البصله ومطيشه. ايوا صافي مشيت غسلت هذوك المعينات. هنا درت شويه الماء باش لاصوص ديالنا تذوب اولا مطيشه تذوب هي والبصله. وغادي نزيد دابا الجبانه اللي سلقتها وصفيتها، سلقتها مع شويه ديال الملح وصافي. غادي نخلي شويه دابا ونهرس عليها البيض. صافي هذه هي طريقه البيض والجبان. شكون اللي كتعجبو هاد الطريقه هادي راه زوينه، وحتى مطيشه والبيض تيجيو زوينين بلا جبانه وبنفس الطريقه، ما ديروش جبانه كاع. وصافي هذه الغديوه ديالنا، غادي نمشيو نتغداو. هانتوما شوفوا البيض مع جلبانه كيف كيجيو زوينين، كتخليو لهم العافيه مهيله باش يطيبوا. وهنا التحليه ديالنا، ها هي زينتها بالطريف ديال الحامض ورقه ديال النعناع، نتوما كيفاش كتجي. درتها في الثلاجه حتى بردات. ايوا صافي غادي الغديوه ديالنا بسيطه، غير انا وصهيب وهدايه. بطبيعه الحال غادي نخلي لهم التحليه الادم وساجه. ايوا صافي غادي نخليكم دابا حتى نطلعوا ان شاء الله في العشيه. انا البنات من بعد ما كملت صافي طيبت الغداء العشاء حتى هو. ايوا مشيت نعست شويه حيت اليوم فقت بكري. جا عزيز دابا راه 5 ديال العشيه. المهم جاب ليا هاد الكوكليات هادو، ان شاء الله عندي واحد المناسبه، واحد العراضه بسيطه بيناتنا. المهم هنا دايره كوكلي، عندي 16 كوكليه هنا. غادي نضيف لهم الملح. نوريكم كيفاش كنغسلوا لا الدجاج ولا هذا، بحال كندير الملح هي الاولى. دابا مازال ما غسلته، كيف جابوا ليا درتو هنا. غندير فيه شويه الملحه وندير الخل، وغادي نخليهم هكا مرقدين واحد الساعه في هذا الشيء. عاد نرجع عاد غدا نرجع نقيه، نقب وحده بوحده. صافي غادي نخليهم دابا مرقدين هكا في الملحه. هانتوما البنات من بعد ما خليته تقريبا واحد الساعه، كناخذ بحال هكا الدجاج اولا كوكلي اي حاجه، كنبدا نحكو بحال هكا. كنحيد ليه هاد، نجيب شي موس
كنحيد ليه هادو كلهم، نحيدو ليه الا كان هاد الشحمه اللي كتكون ها نتوما فاش كديروا الملحه والخل هذيك الشحمه كتولي مجموعه، كتجيكم ساهله باش تحيدوها. شفتوا نقيه مزيان. المهم غادي نبقى نحيد الريش كامل، نجمع هذيك الشحمه كلها نحيدها، الريش يكون هنا بزاف، واللي نقيتو غادي نحطو في هذا الاناء الاخر. صافي البنات انا من بعد ما نقيتهم كلهم حيدت دابا غادي نسيت وحده، غادي نطلق عليهم الماء ونغسلهم مزيان. واللي غسلتو غنحطو فيه. ماما جاو لي صدعوني، سمحوا لي واخا تسمعوا الصداع سمحوا لي. لا ماشي على الدراري، انا على الكبير، انا على اسم الراس الكبيره، انا على اسم راس اللقا. المهم دابا من بعد ما غسلتهم مزيان غادي ندير سكنجبير. وغادي ندير الملحه وغادي نعصر حامضه. المهم غادي نخليها هكا مرقده في هذا الشيء صافي، وغادي نغسلهم ونخليهم يتقطروا مزيان. ومن الافضل ما ديروهمش في فريغو، لكتو بحال مثلا الدجاج ليله كامله تخليوه ينشف، حيت هو كل ما نشف مزيان. صافي هانتوما كيف كتشوفوا راه طابت في الصباح نيت وطفيت عليها وخليتها. دابا غادي نطحنها ونديرها تسخن صافي. دابا غادي نمشيو نتعشاو ان شاء الله. الفطائر اللي قلت لكم راه غادي نوجدهم هما هادو، هانتوما كيفاش كيجيو رطبين. غتلقاوني ان شاء الله نحطهم لكم فيديو بوحدهم، شوفوا كيفاش يجيو من الداخل. هادو راه يليقوا في رمضان ان شاء الله. ايوا صافي، وها هي السوب ديالنا كيفاش كتجي من بعد ما طحنتها. نتوما على حساب كيفاش بغيتوها تكون ثقيله ولا خفيفه. دابا غادي نمشيو نتعشاو ونخليكم دابا ونطلعوا ان شاء الله فيديو جديد مع روتينات جداد ومع وصفات جداد باذن الله.